السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في برنامج تاريخ الحيوان من قناة هذه الحكاية، وأقدم لكم هذا البرنامج حسين. موضوع حلقتنا النهاردة هيتكلم بقى عن الماموث أو البهموت أو الصناجة. الماموث هو جنس من الثدييات الفيلية من فصيلة الفيلة. هو فيل ضخم منقرض كان بيعيش في أوروبا الوسطى من مليون سنة. ارتفاعه بيوصل نحو 4 أو 5 أمتار حتى منكبيه هنا اللي هي أكتافه. قد عاصر الإنسان ما قبل التاريخ وفي سيبيريا بنوع خاص، واكتشفت أول جثة كاملة لفيل الماموس عند مصب نهر لينا في شمال سيبيريا. كانت مدفونة تحت طبقة من الجليد اللي حفظها سليمة تماما منذ آلاف السنين، وده حصل في سنة 1798. وهو كان بأنياب معقوفة وشعر بري وعاصر وحيد القرن الصوفي. معلومة عن أنياب الماموس أنيابه عنده 6 أنياب، بيغير بيغيرهم 6 مرات طول حياته. بس تطوره كان من أقدم الخرطوميات المعروفة، وهو الفرع الحيوي الذي يحتوي على الأفيال اللي كانت موجودة من حوالي 55 مليون سنة. كانت موجودة منذ حوالي 55 مليون سنة حول منطقة بحر تيثس اللي هي أقرب الخرطوميات، هم الكيلانيات والوبريات. من المعروف أن فصيلة الفيلات كانت موجودة من 6 ملايين عام في أفريقيا. كانت بتشمل الأفيال الحية والماموث. من بين العديد من الحيوانات المنقرضة الآن، فإن المستودون ليس سوى قريب من الماموث، وإنه كان جزء من فصيلة الماموتايد المنقرضة، واللي انفصلت قبل 25 مليون سنة من تطور الماموث. تعال بينا نوصف الماموث واحدة واحدة، ولكن ده مش هيبقى وصف كامل للماموث، لأن دي مش هتكون آخر حلقة عنه، دي يكون لسه في حلقات تانية عن الماموث. بس ده هيكون وصف صغير عن النوع واحد منهم. فيل الماموث القديم كان أحد أنواع الثدييات من فصيلة الفيلة، وهو فيل ضخم كان بيعيش في أوروبا الوسطى، وانقرض قبل مليون سنة، وارتفاعه بيوصل حوالي 4.5 متر حتى كتفيه. حسب ما قال المؤرخين إنه عصر الإنسان ما قبل التاريخ، واكتشفوا أول جثة ليه زي ما قلنا عند مصب نهر لينا في شمال سيبيريا الموجودة في روسيا، وكانت مدفونة تحت طبقة من الجليد حفظها سليمة تماما من غير ما تتحلل خالص منذ آلاف السنين. وكان الاكتشاف ده سنة 1798، وكان بيملك أنياب معقوفة وشعر بري وعصر النمر السيف الضخم زي قريباتهم من الفئة الحديثة الآسيوية والأفريقية. كان الماموس كبير جدا زي ما احنا عارفين. يعني ايه الماموس؟ الماموس باللغة الإنجليزية صفة تعني كبير أو الكبير، ولكن ده مش موضوعنا. نرجع بقى لموضوعنا التاني. الماموس بلغ ارتفاعه اللي هو أكبر أنواع الماموس المعروفة ماموس نهر سونغو العملاقة. ارتفاعه كان لا يقل عن 5 أمتار اللي هي يعني 16 قدم حتى الكتف. والماموس بتوزن في العادة حوالي من 6 إلى 8 طن زي ما احنا عارفين، ولكن الذكور الكبيرة بشكل استثنائي تجاوز وزنها 12 طنا. لغاية دلوقتي مفيش مشكلة. ومع ذلك كان معظم أنواع الماموس كبيرة زي الفيل الآسيوية الحديثة، وتم العثور على حفريات لأنواع الماموس القزم في جزر القناة في كاليفورنيا، ما يعرف بماموس المباعدة، وجزر سردينيا المتوسطية ماموس لمرموري. وكان هناك أيضا سباق الماموس قزم صوفي في جزيرة وارنجل شمال سيبيريا في الدول القطبية الشمالية. تقريبا بقى في حلقة هتكون على القزم الصوفي ده، اللي هو خدوه لقوا جثته كاملة زي ما هي، احتفظوا بيه في مختبر في روسيا، وكانوا عايزين يحيوا الماموس من جديد. المهم، المقطع العرضي لآثار أقدام الماموس كان نوع من التتبع الحفاري في موقع هوت سبرينجز ماموث في داكوتا الجنوبية، وتم اكتشاف 11 قدم منذ فترة طويلة هناك. استنادا بقى لدراسات أقاربهم اللي هي الفئة الحديثة، ربما كان للماموس فترة حمل بتبلغ 22 شهر، مما أدى إلى واحد يولد العجل، بينما عاش القطيع بنيتها الاجتماعية، وربما كان هو نفس طريقة الأفعال الأفريقية أو الآسيوية. مع الإناث كانت بتعيش في قطعان برئاسة الأم الحاكمة، حياة الانفرادي أو تشكيل مجموعات متسعة بعد النضج الجنسي. انقراض الماموس، بالرغم من كبر حجمها إلا إن هي ليها غطاء صوفي على جسمها يجعلها تتحمل الجليد ودرجة الحرارة المنخفضة جدا تحت الصفر. ففي انتهاء العصر الجليدي
قل تواجد الماموس بسبب درجة الحرارة العالية، ولكن كان هناك دور للصيادين اللي حاولوا اصطياده لفترة من الزمن وبعدها انقرض. في عام 2021 خلصت دراسة باستخدام الحمض النووي البيئي القديم، إلى أن انقرض الماموس كان سببه في المقام الأول تغييرات جذرية في الغطاء النباتي في نهاية العصر الجليدي الأخير الأقصى. كان بسبب تغيرات المناخ ونظام هطول الأمطار وكلام كده ملوش لازمة. وخلال العصر الجليدي الأخير الأقصى كان من ممكن أن يحتوي القطب الشمالي على نباتات متجانسة تتكون من نباتات مرتبطة بسهوب الماموس. سهوب الماموس نوع من أنواع الماموس برضه، مما يدعم ذلك مجتمعا فريدا من الثدييات التي ترعى، بما في ذلك الماموس تسبب زيادة طول الأمطار بعد نهاية الذروة الجليدية الأخيرة في حدوث تقلب كبير في السهوب، واللي ارتبط بانخفاض عام في تنوع الأنواع من سكان المناطق السابقة وليس فقط الماموس. بالإضافة لذلك وجدت الدراسة أن الماموس استمر في البر الرئيسي لفترة أطول بكتير مما كان بيعتقدوا في زمان، يعني مع تقلص توزيعه بشكل تقريبي لتتبع انكماش سهوب الماموس. وكان ملجأهم الأخير في البر الرئيسي شبه جزيرة تيمير، متزامنا تقريبا مع سكان رانغيل. وتشير العلاقة الوثيقة بين تناقص أعداد الماموس والسهوب فضلا عن الافتقار إلى التدهور المفاجئ اللي كان بيرتبط بفرضية قتلهم من قبل الإنسان، لأن البشر والماموس ربما تعايشوا من آلاف السنين، يعني تعايشوا مع بعض، وبالتالي لعب البشر يعني دور سنويا فقط في انقراض النوع. العينات المحفوظة جيدا وأفاق الاستنساخ من ماموس. في مايو 2007 تم اكتشاف جثة أنثى عمرها شهر واحد لماموس صوفي اللي احنا قلت لكم عليها دلوقتي في الأول. لماموس صوفي عملاقة في طبقة من الجليد بالقرب من نهر يوريبي في روسيا، حيث تم دفنها حوالي 10,000 سنة. ورفضت أليكسي تيخوتوف وأكاديمية العلوم الروسية ونائب مدير معهد علوم الحيوان احتمال استنساخ الحيوان. ده موضوع كبير جدا، يعني شوف أكاديمية العلوم الروسية ونائب مدير معهد علوم الحيوان وأليكسي تيخينوف أو تيختوف، معلم مش هنختلف. كما في الخلايا اللازمة الاستنساخ كله سيكون انفجار تحت ظروف التجميد. هيكون يعني لو فضلنا عاملينه زي ما هو في الخلايا اللازمة استنساخ الماموس الصغير ده كله هيكون انفجار تحت ظروف التجميد، هينفجر. فبالتالي انت كده ما حفظت ولا حاجة، انت كده دمرته. مع ذلك من المتوقع ان الحمض النووي هيكون جيدا بما فيه الكفاية ليكون من المفيد الاحتفاظ للبحوث حول علم تطور السلالات العملاقة وربما علم وظائف الأعضاء. ومع ذلك الدكتور ساياكا أكاياما من مركز تبريد الأحياء التنموي في كوبي. ايه الاسم اللي انت قلته دلوقتي؟ ساكايا أكاياما، مش موضوعنا. قلنا ساياكا أكاياما من مركز تبريد الأحياء التنموي في كوبي اليابان يعتقد انه يمكن استخدام تقنية سبق وأنها استخدمت استنساخ الفئران من الحيوانات المتجمدة لمدة 16 سنة بنجاح على النسيج العملاقة المفترض أنها يستشهد بها في التجارب اللي كانت قد جمدت الفئران القتل إلى 20 درجة مئوية تحت الظروف الطبيعية بالمحاكاة دون استخدام المواد الكيميائية الحافظة المعتادة. الباحثون في جامعة ولاية بنسلفانيا دي جامعة حكومية أمريكية تتبع لولاية بنسلفانيا، رتبوا حوالي 85% من الخريطة الجينية للماموس الصوفي، وذلك باستخدام حمض نووي ريبوزي منقوص الأكسجين. اتاخد عينات الشعر التي جمعوها من بين مجموعة من العينات، والمضى قدما في إمكانية تحقيق جزء أملا في إعادة الماموس إلى الحياة عن طريق إدراج تسلسل الحمض النووي العملاقة في الجينوم للفيل في العصر الحديث. شفت أنا قلتلك إيه؟ هيحاولوا يعيدوا الحياة تاني في الأول، ركز معايا في كلامي. ونقل ذلك إلى خلية بويضة وبدوره إلى رحم فيل بوصفها البديل من الحمل بين الأنواع، على الرغم من تنظيف العينات مع التبييض لإزالة التلوث الممكن للبكتيريا أو الفطريات. وقد تكون بعض قواعد الحمض النووي اللي تم تحديدها يكون من تلويث الكائنات الحية، وهذه لم يكن تمييزها تحقيقا لهذه الغاية. العلماء في معهد العريضة تولت حاليا مقارنة مع جينوم الفيل الأفريقي. لا يمكن أن تكون المعلومات تستخدم لتجميع الحمض النووي العملاق، ولكن الدكتور ستيفان شوستر زعيم المشروع
عنده الفكرة دي يعني. لاحظ ان الجينات العملاقة اللي بتختلف في بعض المواقع 400 ألف فقط من الجينوم للفيل الأفريقي كان من ممكن، ولكن ليس مع التكنولوجيا المتوفرة حاليا. التعديل خلية الفيل في هذه المواقع يعني اللي جعلها تشبه أحدة تحمل جينوم ضخم، وقبل أن تتحول يعني إلى زرع الفيل الأم البديل. في يناير 2011 قالت صحيفة يوميوري شيمبون أن فريقا من العلماء برئاسة تاني أكيرا من جامعة كيوتو قد بنيت على البحث من قبل الدكتور أكاياما المذكورة قبل كده اللي أنا لسه قايلها. قالوا ان هم هيعملوا على استخراج الحمض النووي من الجثة الصغيرة العملاقة التي تم الحفاظ عليها في المختبر الروسي، وادخاله في خلايا البيض من الفيل الافريقي، وتأمل في انتاج الجنين العمالقة. وقال الباحثون انهم بيعملوا في انتاج ماموس رضيع في غضون 6 سنوات فقط. امكانية بقائه نجاح هذه التجربة دي قد يكون بسيط أمل لنجاح على الماموس اللي تم اكتشافه متجمد في سيبيريا لإعادة عصر المواميث من جديد، وكذلك لأي كائنات أخرى متجمدة منقرضة من زمن بعيد. طبعا دي مش آخر حلقة عن الماموس، ولكن هيكون في حلقات تانية هتكلم فيها عن الماموس الجنوبي والعصر الجليدي والصناجة وميغاتير ودينوتير وبراسرتير والذئب الرهيب والدب العملاق قصير الوجه يعني، وأسد الكوف. وماموس السهوب هنتكلم عنه في حلقة طويلة. وما تنساش تنزل تبص على المراجع وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل شيء جديد. لو انت بتحب برنامج تاريخ الحيوان بيتعرض كل يوم 2 برنامج تاريخ الحيوان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم حسين من برنامج تاريخ الحيوان الذي يقدم على قناة هي دي الحكاية. سلام.